بالنسبه للمقادير عندنا 4 البيضات، نص لتر د الحليب زائد كاس الحليب، كاس ديال الطحين، كاس ديال المايزينا، وعندنا قبيصه د الملحه ومعلقه ديال السكر، زائد واحد 2 معالق ديال الزبده اللي يكونوا دايبين. من بعد كنديروا كلشي في مولينكس. اللي بغى يخدم بالطراب الكهربائي يخدم به، ولكن مولينكس كتسهل علينا المأموريه. كنديروا ديك 4 البيضات، كنزيدوا عليهم السكر والملحه. فايت لي درت معاكم الوصفه ديال لي كريب في الكريب بالمالح. كنطحنوا داكشي، كنزيدوا الحليب، ومن بعد كنخلطوه وكنوليو نزيدو الكاس ديال الطحين، وموراها غادي نزيدو الكاس ديال المايزينا. علاش تنستعملوا مايزينا اولا الناشا في هاد لي كريب هادو؟ ما تنديروا 2 كيسان ديال الطحين، لان كنبغيوهم يجيو شويه شادين راسهم، ما يجيوش مرخيين بزاف، حيت غادي نديروهم في الطبقات. كيف غادي تشوفوا معايا في الاخر كيجيو شادين راسهم، يعني كتجي طبقه فوق طبقه وشادين راسهم شويه، وكيعطيو حتى المنظر زوين. كنخلطوهم، وفي التالي كنزيدو الزبده. بعد ما كنخلطوهم، بالنسبه للي كيبغي يدير لي كريب في المقله يديرها، واللي عنده الاله الخاصه بلي كريب يقدر يستعملها. كل واحد وعلى حسب اللي عنده في الدار. انا عندي الاله الخاصه بلي كريب، يعني غنصاوبهم فيها. من بعد ديك الخليط ديال لي كريب كنكبوه في واحد البانيول اللي غادي يعاونني. من بعد كنبداو كنصاوبوهم. كيف قلت لكم، اللي كيصاوبهم في المقله يصاوبهم، واللي عنده الاله الخاصه يقدر يصاوبهم فيها. كيف كتشوفوا معايا هنايا راه حنا كنطيبوهم عادي بحال لي كريب اللي كنصاوبو ديما، غير الفرق بيناتهم هو ديك الكاس ديال النشا. من بعد غادي نصاوبو الكريم ديال الحامض اللي كنديرو فيها العصير ديال 2 حامضات والقشره ديالهم، 2 معالق ديال النشا و2 معالق ديال السكر سنيده. كنبداو في الاول بديك 2 معالق ديال النشا اللي كيكونوا كبار، 2 معالق ديال سنيده اللي كبار، والقشره ديال 2 حامضات كناخذوا غير ديك الصفر. كنخلطوهم كاملين. وعندنا كاس مع عامرش ديال الماء اللي كنضيفوها على داك العصير ديال 2 حامضات. ومن بعد تنبداو تنخلطوا كل شيء مع بعضياته، وحنا دايرينه فوق البوطه حتى كيتقال الخليط وتيولي بهذا الشكل. هذه كريمه الحامض كتجي زوينه بزاف وبلا بيض، تصلح حتى للناس اللي عندهم الحساسيه من البيض، وما كتصلحش غير مع هاد لي كريب اللي غادي نصاوبو، تصلح حتى في الديسير وبزاف د الحوايج. انا غادي نوريكم امثله. من بعد ما بدات كتجمع راسها بهذا الشكل هذا، صافي كنطفيو البوطه وتنديروها
في واحد الاناء، تنغلفوها بالسلوفان. السلوفان خصو يكون فوق منها نيشان، ما يكونش الفراغ بيناتهم باش ما كتكونش ديك القشره من الفوق. وكنديروها في الثلاجه حتى كتبرد. كيف كتشوفوا معايا هنايا عندنا من بعد ما بردات، وعندنا الفراوله، وعندنا مربى الفراوله، وكاس ديال الكريمه الخاصه بالحلويات، ولي كريب اللي صاوبنا. كنطربوا داك الكريمه. من بعد ما طربناها كيف كتشوفوا معايا داك الكريمه اللي صاوبنا د الحامض كيف شدات راسها، كنوليو نطربوها غير شي شويه باش تطلق راسها، باش نقدروا اننا نخلطوها مع داك الكريمه اللي طربنا. من بعد كنبداو كنخلطو غير بشويه باش كتعطينا واحد لاموس ديال الحامض كتجي رائعه بزاف. كنبداو كنخلطوها غير بشويه حتى كنساليو الكميه كامله. كيف قلت لكم هذه ما تصلحش مع لي كريب، تصلح مع لي كريب، تصلح في ديسير، في كويسات، تقدر تصلح حتى مع الغاطو، يعني اي حاجه تصلح معاها. تجي حتى مع لي غوفر. كيف كتشوفوا معايا هنايا صافي سالينا الكميه كامله. من بعد كناخذوا الطبسيل ديال التقديم نيشان، وتنبداو كنحطوا فيه لي كريب. كنديروا ديك لا كريم ولا لا موس ديالنا جيب حلواني، وكنبقاو كنديروها ونديروا المربى. تقدروا انكم ديروها غير هي والمربى الا ما توفروش داك الفواكه، اولا تختاروا شي فاكهه واحده اخرى، ولكن الفراوله هي اللي كتواتى بزاف مع الحامض. الا ما عندكمش الفاكهه ما لقيتوهاش تقدروا انكم تكتفيو غير بالمربى صافي. وكنبقاو غاديين بنفس الطريقه، كنديروا طبقه فوق طبقه حتى كنساليو الكميه كامله اللي عندنا، ولكن كتجي رائعه بزاف. كيف كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديالها، كتجي رائعه بزاف كيف قلت لكم، لا في المذاق ولا في الشكل ديالها. وبالنسبه كيف قلت لكم تقدروا انكم ديروها في كويسات هكا مع طرف ديال الكيك، يعني الا بقى لكم الكيك اولا ديروها غير هكاك كتجي رائعه. وما تنساوش انكم تشتركوا معايا في القناه الى عجبكم المحتوى ديالي. وبالصحه والراحه، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.